فاطمة. برشا موتى في حي زهور، الدنيا مقلوبة، ردي بالك. في حي زهور؟ هاو قالوا جيش عبط. تو؟ حورية خواتي ما تمشيش. لازمني نروح. محمد راهو فاق وما همشي باش يسيبوه، وما تنسيش روحك راكي مرا معرسة. انا مروحة لتالا، ماشي مروحة على خاطر محمد.